السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أهلا بكم في مطبخ أم عمورة. واش راكم حباباتي؟ إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. واش راكم مع التحضيرات، مع ال ménage، زدت حتى أنا زدت هولتكم البنتورة اللي درتها. إن شاء الله في ميزان الحسنات. جيت هنا بالفيديو هذا مش ناوية أصلا نديرو اليوم، بصح على جالكم يعني اجهدت روحي ودرته وهبطت لكم ان شاء الله اليوم. على جال تساؤلاتكم، يا ام عموره كيف درتي البنتوره، يا ام عموره كيف حتى وشنو هذا ال fixateur، يا ام عموره وشنو هذا الالوان. حبيت نبين لكم كيفاش درت بالضبط باه تدوا فكرة وتجيبوا البنتوره، تجيبوها مليحة وتجيبوها بنتوره مفيكسيه كما درتها انا. وجبت لكم ثاني مصروف رمضان منين صرفته من محل أنا درت لكم على قبل عليه فيديو. أو جبت لكم ثاني قالوا لي يا أم عمورة كيف درتي هذيك الإضاءة هذيك اللي تحت les éléments، تحت les éléments، ذيك الإضاءة منين كيف درتيها ومنين جبتيها ومنين شريتيها. جبت لكم ثاني منين شريتها وبقداه واسم المحل. وإن شاء الله أن نكون قدمت لكم ولو القليل من الإفادة. بسم الله على بركة الله. نبداو منين شريت المصروف نتاعي من supérette ميني مارشي. قبل درت لكم عليها فيديو. أنا راني من حوالي عندي أكثر من عام، أكثر واحد العام ونص ولا، وأنا نصرف منها. من اللي اكتشفتها عدت نصرف من هذه ال supérette. ما شاء الله تبارك الله، كما يقولوا أجر، كما يقولوا ومنفعة، أجر ليه هو ومنفعة لينا حنايا. شوفوا هنايا حبيت نبين لكم باللي كانت تقول لي supérette هذه ميني مارشي وين جات، مقابلة مدرسة أو متوسطة حمزة سيد الشهداء ومقابلة التكوين. وهذه الصفحة نتاع الميني مارشي درت لكم عليها capture، ادخلوا ليها. وراه كل يوم تقريبا يدير live، يدير فيديو يوري لكم الاسعار ويوري لكم التخفيضات ويوري لكم كما نقولوا من السلعة اللي يجيبها جديدة والسلعه اللي منقص منها ما شاء الله تبارك الله. يعني تروحي تهزي دراهمك وتروحي تشري مصروف رمضان كامل من عنده. ما تشري يعني كلش عنده. ما تروحش لذاك الحانوت تشري حاجة يقول لك ما كانش ذيك الحاجة، تروحي للاخر وتعودي تجري وتعودي. ما شاء الله تبارك الله كلش عنده، من سميد، من فرينه، من ديول، من زبيب، من العوينة، من المشماش المجفف، من الكيوي، من المواد الغذائية، من السقايط، من الطوماطيش كما كنشوفوا على قداه من وصف. كما هذا طماطيش هلاو، وانا قبل كنت دائما به، السنوات الماضية كنت دائما به ما يخطنيش، بصح جا واحد الوقت تقطع وهاهم عاودوا رجعوه. والطماطيش هلاو يليق للشربه نتاع رمضان لانه فيه حلاوة، ما يعودش ما فيش ديك الحماضه ديك الكاسحه ياسر. يدير 30,000. شريت ثاني المنظفات من عنده، كلش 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 كل شيء شريته من عنده. وجيت مروحة، واي حاجة تلقايها ناقصه شوية في ال prix تاعها على الحوانت الاخرين، هذه شهادة لله. وكاينه واحد الحاجة نقولها لكم، قبل بعثت بني هكا خصيت شوية نتاع في اخر الشهر، خصيت شوية نتاع فرماج تاع ديك التحضيره نتاع البايط. قلت له جيب لي برك الباطه الصغيرة، خلاص راني دركا تدخل الشهرية ونروحوا نصرفوا من ميني مارشي. جاب لي من الحانوت اللي حدانا، جاب لي تحضيره صغيرة، الباط صغير طول ب30,000. قلت له كيفاه هذا ب30,000؟ مستحيل يعود ب30,000. قلت له ما تعودش ب30,000 وكل. ايا قلت له والله نعود كي تدخل الشهرية نروح الميني مارشي ونشوفها بقداه، ذاك البياط الصغير نشوفه بقداه. لقيته ب20,000، يعني الفرق 10,000 خاوتي ياسر. هذه شهادة مني نقولها امام الله. والصوالح الاخرى كان طايحة 2000، طايحة 3000، طايحة 4000، طايحة 5000. انت كي تشري حاجة ولا زوج شوية ما يعودش الفرق كاين، بصح كي تشري مصروف الشهر ولا مصروف 15 يوم ولا مصروف سمانه تلقاي الفرق، تلقاي ديك 50,000 طايحة، ديك 60,000، حتى 100,000. وهذيك 100,000 جابها لك الواد، راك تجيبي بها حوايج اخرى، تجيبي فيها بيدون تاع. زوج بادن زيت، تجيبي بها بيدون تاع فرماج لوليداتك، تجيبي فيها بها sac تسميد. ايه، العبد يتبع البلايص الموفقة ويروح ليها، وربي يوفقنا لما فيه خير البلاد والعباد. وكاين ثاني أمر واحد آخر، من معاملة، من أخلاق، وكاينة حاجة يعني اللي عجبتني ياسر في ال mini marché، أنه داير بنات يبيعوا للنساء والرجال يبيعوا للرجال. يعني احنا كما تعرفون عباد محافظين، ما نقدروش نتدايسروا مع الرجال ونهضروا معاهم، طبعا تربينا على الحشمة وعلى الحياء، وهذه صنعتنا الله غالب، ما نقدروش نهضروا ياسر مع الرجال. تسمى كي تعودي انتيا تبيعي وتشري مع النساء تدي راحتك، وهذه يعني قمة الأخلاق وقمة الحياء وقمة التربية. ربي يحفظ رجالنا ويحفظ بلادنا ويحفظ بنياتنا ووليداتنا، ويعطينا إن شاء الله اللي فيها الربح واللي فيها الخير. أنا مصروفي كامل أديته من mini marché، هذه راه اليوم برك قلت لكم راني عليها، حطيت لكم الفيديو. شوفوا هنا جابوا بادن تاع champignons، قولوا له الفطر، الأجبان اللي خلقها ربي أكل عنده، الرخيصة والمتوسطة والغالية، تبارك الله ما شاء الله. جاب واحد السلعة تمنيت راه عندي فاليزة تاع دراهم ثاني بالأورو مش بالدينار وندي معايا كاميو ونروح نسرجي السلعة اللي ندور عليها كل ما شاء الله تبارك الله. ربي يحفظ ويصون إن شاء الله ويبارك لهم في رزقهم، وإحنا يبارك لنا في سوارداتنا وفي مصروفنا إن شاء الله يا ربي. ننصح أي وحدة مازال ما صرفتش مصروف رمضان تروح ال mini marché، وصدقوني ما عندي لا ناقة ولا جمل في هذا الفيديو أو في هذا الإشهار، ما عندي حتى حاجة، ران شهادة فقط لله. هذا المصروف اللي جبته للدار، جبت ال thon، جبت ال thon ب15,000 3، جبت هنايا اوراق تاع الديول، جبت 3 انواع. كانت انا موالفه نشري تاع العائله، بصح لقيت شحال من وصف، قلت انا نجيبهم في 3، كاين وحده ب10، كاين 3 ب20، كاين كل وحده وكيفاه. جبتهم في 3 وقلت نجربهم، واللي نلقاها مليحه نزيد نعاود نشري منها قدر الشهر رمضان كامل. جبت هنايا ال maïs، جبت الطوماطي، جبت القهوه المرحيه، جبت القهوه الحب، جبت هنا بيدون فيه كيلو 800 تاع تحضيره تاع فرماج، جبت السمن المرجان، جبت واش نقول لكم. هنا ثاني فرماج جابوه جديد، هذا اللي كنت هزته ال gris، ثاني فيه كيلو و800 نتاع فرماج مش تحضيره، ثاني الله اعلم ب80,000. الروز تاع بسمتي ب20,000 الكيلو، ثاني روعه. ايه روز بسمتي ب20,000 الكيلو عنده، هايل وشروه على ضمانتي. ال flan على قده من وصف اللي فيه الكراميل بذوق الشوكولا، بذوق الفانيليا، بذوق الكراميل، انواع واشكال، اذواق كل جبتها ولله الحمد. هنا بعد ما صرفت مصروف المواد الغذائية من عند mini marché، رحت جبت وريت لكم دي نوري لكم منين شريت الشريط هذاك تاع الضوء اللي درتو تحت les aliments. هنا رحت للحانوت تاع المنارة للإنارة والديكور، أو مقابل ديار الشهداء. هذا هو الشريط اللي جبته، اللي شريته ب19,000 المتر. كاين اللي فيه الألوان، كاين اللي يضوي، كاين الأبيض، كاين الأصفر، انتيا واش تحبي. أنا شريته نيون، هيك شغل أبيض ما فيش الألوان، حبيته أنا هكا، مانيش حبيش ديك الألوان وذيك الألوان الصاخبة. شوف ها كيما هكا شريته أنا هكا، راه ماهوش flaqué، راه برك الفيديو الكاميرا برك ت flaquer، راه مش الضوء، هو أبيض حابس يعني كيما هكا، هاكا شايفين أبيض ساطع. شوفوا هنا في sparadrap، قالت لي وحده كيفاه لصقتيه، لصقته تحت les aliments برك تحت اللوح، هذه sparadrap تنحيها فيها لصقه، هذا مكان تلصقيه وين تحبي، تلصقيه وين تحبي بالميترا. ويدير لك فيها هذيك مش عارفه واش اسمها، واحد شغل prise ولا فيشه، يدير لك فيها فيشه خاصه بهذا الشريط نتاع الضوء تاع gel de lumière، وديري فيها انت كي تروحي ديري فيها برك prise وديري فيها في الضوء، هذا مكان. شوفوا الله يبارك، تبارك الله تبارك الله، ذاك الخير عنده. قلت لكم هذا المحل اسمه المنارة للإنارة والديكور، أو المنارة للإنارة والديكورات. وفيه صوالح رمضان كامل جابوهم. أنا كي ندخل ندوخ، ماذا بيا اللي نشوفها الكل نرفدها. ثاني لازمتني فاليزة واحدة أخرى نتاع دولارات يا الحنانة، ونبدلها بالدينار ونشري الخير اللي ندور عليه الكل، ونشريكم انتم ثاني معايا. شوفوا الله يبارك تبارك الله، واحد الكوادر جابهم، واحد الفوانيس، واحد الثريات، واحد الخير، تبارك الله ما شاء الله. وكان حبيت نوري لكم برك لمحة من الخير اللي عنده. وثاني دوك نقدم لكم الصفحة نتاعو، راهو يدير ثاني في live، في فيديوهات live على المباشر، ويدير لكم الصوالح اللي جابها كامل، والصوالح ثاني اللي دار فيها ال solde، والصوالح اللي خاصة برمضان والديكورات وكل الخير. الله يبارك ما شاء الله. وكان حبيت نبين لكم برك شوية باش تدوا ولو فكرة. كاين الإنسان اللي ما تخرجش، اللي قاعدة في الدار، وتقدري تتصلي كما نقولوا به عن طريق الفيديو اللي يحطوه، تقول له خلي لي ديك الحاجة وخلي لي ديك الحاجة، وبالتوصيل وجيبها لك للدار وكلش ما شاء الله تبارك الله. وأي حاجة توصية عليها حتى وما كانش عنده في الحانوت، تشوفيها مثلا في الانترنت ولا في كشي إشهار ولا، وتقول له جيبها لي، يجيبها لك. هذه الصفحة نتاعو ثاني درت عليها capture، ودخلوا للصفحة نتاعو وتشوفوا واش راه يبيع، وتشوفوا اللايفات نتاعو والفيديوهات تاعو. هنا نجو للبنتورة. هنا البنتورة اللي صبغت بها واللي هبلتكم واللي قلتوا لي يا ام عمورة وريها لنا، هذه البنتورة تاع الطوموبيلات، déjà مكتوب فيها طوموبيل، مرسوم فيها طوموبيل. وهذه هي بالذات فيلي ولا مش عرفت واش اسمها، واحد لا اسمها هكا. المهم وهذا ال fixateur، ها هو راه ال fixateur، هذا هو، ديروا capture عليه وروحوا اشروه. fixateur الخاص بالخشب باللوح. وهذا نظن اسمه الديليو، هذا اللي يخفف البنتورة، منه يخففها شوي، منه ثم تنشف لك، ما تعوديش تستني فيها نهار كامل ولا لا، ديري الديليو في ال fixateur وديريه في البنتورة. كيما هكا ال fixateur فيه كيلو، البنتورة تاع الطوموبيلات فيها كيلو، ديري فنجال من الديليو في كل أباط، fixateur والبنتور. هذا ثاني الألوان من بعد نفهمكم فيهم كيفاش نديروهم. هذا ثاني القبضات أو ال poignées اللي شريتهم ذهبي، باللون الذهبي ب5000 للكيلو. الديليو شريته ب30,000، البنتورة تاع الطوموبيلات ب80,000، ال fixateur ب35,000. هذوك الألوان الكريم والقهوي ب15,000 الوحدة. الذرعة شريتهم كما نقولوا ال poignées ب5000 للوحدة، اللون الذهبي. من عند الكنكيرية، وين تروحي تلقاي، وين تروحي تلقاي. أنا شريته من عند الكنكيري معطار، من عند ال fixateur، من عند بن قشطح، من عند ثاني بن زوزاي، كلش يبيعوا، كلش يبيعوا. وين تروحي تلقايهم يبيعوا. هذا ال fixateur، هذه باطة كيما هاك ب35,000 تاع كيلو، ديري فيها فنجال تاع الديليو. الديليو هذا شغل اللي يشبه ل l'essence تاع الموطوات، بصح ماهوش خير من l'essence. l'essence ساعات يفسد لك البنتورة. أو ب35,000 من عند بن قشطح، هذا تاع 35,000. أما بن زوزاي راني شريت أنا واحد كبير تاع 3 كيلو ب130، بديت بيه هو الأول، fixateur، كيما كفانيش شريت هذا الصغير من عند بن قشطح. انت تحبي تشري الكبير الصغير على حساب الكوزينة نتاعك كبيرة ولا صغيرة. أنا كوزينتي ما شاء الله كبيرة. شوفوا هنا نديرو كتجربة، نجيبو الكاغط الأحرش، شايفين هذا الكرسي أو مفيرني أو يبرق، شفتي ال vernis تاعو يبرق، حكمي الكاغط الأحرش وحكيه مليح حتى يروح هذاك ال brillant نتاع ال vernis، حاجة خفيفة برك، مش اللي راه قال حاجة كبيرة ولا. شوف شايفين ذاك اللمعان تاع ال vernis أو راح بالكاغط الأحرش، حكيها الساع. ومن بعد. نديرو من بعد الحكان نديرو ال fixateur. Fixateur بعد ما زدتيها فنجان تاع ديليو باه منها تخفف لك ال fixateur، منها ثم تنشف لك. حكمتني الشهاقة. المهم نبداو بال fixateur. ديري برك يعني على راس ال pinceau، راه شوية مشاوهي، ها هو راه لونه ابيض، شغل هكذا، ما هو peinture، ما هو لصقه، ما هو يدير لك عازل بينه وبين ال vernis وبينه وبين الصبغه اللي كانت قبل. وفي نفس الوقت كي ديري ال fixateur ما تاكلكش ال peinture نتاع الطوموبيلات. ال peinture تاع الطوموبيلات راهي غاليه، راهي دير قلت لكم 80,000. تسمى لو كان ما ديري لا كاغط راح الحراش، ما ديري fixateur، تبقاي من مرتك ديري في ال peinture تاع التكاسه، ايه تجيك بالملايين، خاطر ديري couche ورا couche ورا couche ورا couche ويا ربي تخرج لك. اما بهذه الطريقة الكاغط الحرش ومن بعد ال fixateur، شوفوا كيف غطى كلش. شايفين ال fixateur واش يدير؟ يغطي لك ال peinture الاولى. شوفوا كيفاه. وكما قلت لك حطي ال pinceau، حطيه على كيما نقولوا بشوية برك، راه مشاو هي ياسر ال fixateur، شغل زاكي. ومن بعد نخلوها تنشف حوالي ساعة ولا ساعتين برك يا ربي، تنشف ال fixateur. بعد نجيبو هنا نتاع الطوموبيلات اللي قلت لكم عليها ب80,000، فيها كيلو. نجيب تحبي ديريها بيضة تخليها كيما راه، تحبي ديريها لون كريم كيما تاعي اللي يعجبكم. شوفوا واش ندير. صبغة، نجيب هذه الصبغه الالوان البيج والقهوي، تقريبا ندير كميات متساوية. ديري مثلا boîte هكا تاع peinture نتاع كيلو تاع طوموبيلات، ديري فيه نص مغطى بيج ونص مغطى قهوي، وابداي شوفي وخلطي مليح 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 مليح، وابداي شوفي. الا تحبي تغمقي زيدي شوية، الا تحبي تفتحي نقصي شوية من مرتك، ولا تحب تلقاها قد قد خليها. انا هذا الشيء اللي درته، درت نص مغطى نص مغطى، ومن بعد راكي تشوفي. جاك شوية فاتح زيديه شوية قهوي، تقريبا كميات متساوية درتهم. انت من مرتك ديري نص مغطى نص مغطى، ومن بعد شوفي. خلطي خلطي خلطيهم مليح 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 مليح، ومن بعد مباشرة ابداي peinturer فوق ال fixateur. هذا اللون انا اللي درته، هذا الكريم اللي درته اللي يعجبكم. تحبوا ديروه شوية فاتح على اللي درته انا صح، تحبوا ديروه شوية foncé شوية غامق، زيدوا برك في الالوان. هنا انا راني درت زوج بايط نتاع كيما نقولوا، خلطت في هذا البيدون، سمعتوا من مرتي، خلطت في البيدون هذا باش تجيني مثلا 109، البلاصة 109. تحبي تخلطي في ال boîte تاعو عادي، في كان حتى مشكل. ونبداو دركا نقدم لكم الكاميرا، نبداو نبنترو في الذراع تاع الكرسي او في الخلف في الظهر تاع الكرسي. شوفوا كيفاه من المرة الاولى ملي ديري ال peinture ça y est ما زيدش تعاودي. شوفوا كيفاه خرجت اللون اللي بنترتو انا، يعني قلت لكم بكل امانه، وقلتوا لي يا ام عموره جاوبينا يا ام عموره راني نبنترو. المهم هبلتهم ساكن دي ندير فيهم اجر وقيله درت فيهم. شوفوا كيفاه ça y est، هذا مكان، هذه هي ال peinture كيفاه بنترت. كيما اللي كوزينتها صغيرة، يا ربي نهار ولا نهارين تكملي. انا بنتورتي كبيرة راني قعدت فيها ما قعدت، مش بنتورتي كبيرة، كوزينتي كبيرة. راكم فاهميني. هذه هي ça y est، تخليها تنشف برك، هذا مكان. شوفوا نجربوا نديروا تجربه، ديريها من مرتك، ما ديري كاغط الحرش، ما ديري ال fixateur، نجربوها مباشرة. هم كاين اللي يقصوا روسهم من مرتهم يديروا ال peinture. شوفي كي ديريها، ديري من مرتك ال peinture تاع الطوموبيلات، اولا لازم couche ورا couche، قداه من مرة ديري، خاطر تخرج لك اول ما ديري ال peinture بلا حتى حاجة تخرج لك مزيقه مزيقه، ما نظنش مش عاطيتها الكاميرا، مش عاطيتها حقها، راهي مزيقه بالقهوي، تسمى القهوي داك تاع ال vernis راهو باين، وكي تيبس يزيد يبان اكثر، وزيدي تعاودي تبنتري، زيدي تعاودي تبنتري، تاكل لك ال peinture، وال peinture غالية. وتعودي في وما تيبسلكش بنتوره فوق بنتوره، ما تيبسلكش، تعودي في محتاها. المهم الى عينك تجيك الحاجة مفينيه ديريها كيما قلت لك. هذا مكان، ان شاء الله نكون برك كفيت ووفيت يا رب العالمين. وان شاء الله اللي ما نزلت ما بنترت تبدا تبنتر، واللي ما دارتش ال ménage تبدا تدير. شوفوا النتيجة النهائية، شوفوا ذاك ال poignet كي درتهم باللون الذهبي كيفاه جاو، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا ذاك الاتقان، شوفوا هاي تبرق déjà، راك تبان تبرق كانني درت لها ال vernis من فوق. انا والله ما درت لها، شايفين كيف تبرق شغل رخامه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، خدمة مفينيه. هذه هي الكوزينة اللي عجبتكم، ولهذا اللون اللي هبلكم. ان شاء الله يا ربي ديروها وتنال اعجابكم، وان شاء الله يا رب نكون كفيت ووفيت. والى فيديوهات اخرى ان شاء الله.